بسم الله الرحمن الرحيم. محدثكم محمد سامي وانت بتشوف برنامج مراجعات. النهارده هنتكلم على مراجعة للفاكيوم كلينر او المكنسة ماركة بوش، وفعلا هي من افضل المكنسات اللي موجودة في السوق. زي ما اتعودنا مع بعض، هنتكلم في حلقتنا في عدة نقاط. اولا هنعمل انبوكسنج، هنفتح العلبة ونشوف المحتويات اللي بتيجي معاها ايه. تاني حاجة هنتكلم عن المواصفات الفنية للمنتج. تالت نقطة هنتكلم فيها وهي المميزات وده اللي بيهمنا. رابع نقطة اللي هي العيوب من باب الأمانة العلمية. خامس حاجة هنتكلم فيها وهي طريقة التركيب. سادس حاجة طريقة التشغيل. وأخيرا أهم ما يميز الموضوع، هنقول السعر اللي موجود في السوق أو السعر، أفضل سعر قدرنا نحصل عليه وإحنا بنشتري المنتج ده. خليكم معانا. بداية هنتكلم مع بعض ونعمل انبوكسنج للمنتج او فتح علبة. زي ما حضراتكم الكرتونة، زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي، ده منظر الكرتونة اللي بيجي بيه. ودلوقتي بنفتح العلبة مع بعض ونشوف ايه اللي جوه. بيظهر معانا اول حاجة الخرطوم المرن. تاني حاجة بتظهر معانا الاكستنشن تيوب او ماسورة التطويل، بتكون معدنية. بنطلع جسم المكنسة نفسه. آه، الكيس بتاع الأتربة، وفكروني الكيس ده ليه حكاية هنتكلم فيها بشكل منفصل. الأكسسوارز كلها زي القطع اللي بتستخدم في الشفط والتنظيف، تبقى القطعة الكبيرة، القطعة دي ومعاها قطعتين تانيين. وبيجي معانا المانوال أو الكتالوج. بيجي معانا كمان شروط الضمان، شهادة الضمان، ودايما احنا بندبس جواها كده الفاتورة، عشان لا قدر الله حبينا نعمل صيانة ولا حاجة بيسأل أول حاجة على الفاتورة. فعشان الشهادة ما تبقاش ملهاش لازمة، بندبس معاها ايه الفاتورة. وكده يبقى احنا عملنا انبوكسنج الكامل للمحتويات اللي موجودة في كرتونة المنتج. خليكم معانا. دلوقتي هنتكلم عن المواصفات الفنية للمنتج. المنتج صناعة ألمانية، وده مكتوب بوضوح على الكرتونة، وحتى محطوط علم ألمانيا، ومكتوب بوضوح على جسم المنتج نفسه ميد إن جيرماني. ما أعتقدش هيكون واضح، بس إن شاء الله هتشوفوه لما تيجي تعملوا أنبوكسنج. المنتج ده مستورد، بيستورده شركة ايجيبت ليميتد، ايجيبت سويفت ليميتد، ودي مقرها في المكتب 110 بي في مبنى الإداري للشحن الجوي بمطار القاهرة. الجهاز كومباكت سايز، يعني طوله 40 سنتي، عرضه 30 سنتي، أقصى ارتفاع ليه 25 سنتي. بالنسبة للخرطوم المرن، الخرطوم ده أطول طول ليه 280 سنتي، وأقصر طول ليه 250 سنتي، طبعا بفضل الاكستنشن تيوب أو ماسورة التطويل التقصير المعدنية اللي وريناها لكم من شوية. الكابل الكهرباء 10 متر. العجل دبل اكس لارج، ده بيديك سهولة في الحركة. كيس التخزين كبير، حجمه كبير، حتى مكتوب بوضوح على الكرتونة، ودي مميزاته هنشرحها فيما بعد إن شاء الله. المكنسة قدرتها الكهربية 2400 واط، وقدرة الشفط السكشن باور زي ما مكتوب عليها 286 واط، ودي بيعطيها قدرة كبيرة جدا في الشفط، وهنشرح ده إن شاء الله أثناء طريقة التشغيل. دلوقتي هنتكلم على أهم جزء في الموضوع كله، اللي هو المميزات اللي بيتميز بيها المنتج ده. والمميزات هنتكلم فيها على شقين. الشق الأولاني المميزات المعلنة، وده اللي مكتوبة بوضوح في المانوال والكرتونة وعلى الموقع الرسمي للشركة. المميزات الأخرى اللي هي نتيجة التجربة واستخلاص التجربة من استخدام طويل للمكنسة. بداية هنتكلم على المميزات اللي مكتوبة. طبعا المكنسة هاي كليننج بيرفورمانس، أداء تنظيفي عالي جدا، وده طبعا بيعود بفضل الموتور القوي بتاعها، هاي باورفول موتور. طبعا زي ما قلنا قبل كده 2400 واط، وقوة السكشن باور أو قوة الشفط بتاعتها 286.
برضو الميزة المعلنة الأخرى اللي هي convenient handling، اللي هو نظام مريح أثناء المناولة والنقل. high mobility، إنه طبعا بفضل تريبل اكس ال ويل، العجلة دي حجمها كبير، حتى إن هو قايل كده دبل اكس أو 2 اكس لارج، ده بيديك سهولة في الحركة وسرعة في الحركة. الميزة الأخرى اللي هي compact size and light weight، طبعا هو عايز يقول إن هي يعني مضغوطة، حجمها مضغوط ووزنها خفيف جدا. بالنسبة للمساحة التخزينية لكيس الأتربة كاتبين برضو إن هو إكس لارج كاباسيتي، إن هو حجمه كبير، حاطين اللي هو إكس لارج ده الحجم بتاعه. هنتكلم دلوقتي عن المميزات اللي استخلصناها نتيجة التشغيل لفترة كبيرة، ودي نتيجة تجربتنا الشخصية. المكنسة صوتها هادي جدا خصوصا عند التشغيل. المكنسة سعرها مناسب بل رخيص بالنسبة للوات المقابل بتاعها، ودي بالمقارنة بالمكنسات أو المكانس الأخرى. ميزة تالتة بتتفرد بها يعني هذا الموديل اللي هو موديل الموف اون 27 اللي هو موف ان 27، ان الخرطوم المرن بيتحرك في اتجاه 360 درجة. ده ما بيخليش الخرطوم يتقطع يتكسر، المشاكل الاعتيادية. وزي ما قلنا ده خاص بس بالموديل الموف اون 27. هنتكلم دلوقتي عن العيوب اللي موجودة في المنتج. حتى العيوب دي تم حلها الحمد لله، ولكن من باب الأمانة العلمية لازم نقولها. المنتج بيجي معاه كيس أتربة يستخدم مرة واحدة فقط. طبعا انتوا عارفين الألمان الناس تريشيك بيستخدم الكيس ومجرد ما يتملى بيخلعه ويرميه زي ما هو كده في الزبالة. أما احنا كمصريين لا، المنتج عندنا لازم يشتغل لغاية ما يقول خلاص ارحمنا. الشركة المستوردة حلت القصة دي وجابت لنا في الكرتونة كيس قابل للاستخدام عدة مرات، مشابه تماما للكيس اللي موجود في كل المكنسات في كل المكانس العادية. يعني المشكلة اللي كانت موجودة إن هو بيجي معاه أو كيس تستخدم مرة واحدة، كيس بيستخدم مرة واحدة وبعدين بتشتري كيس تحطه تاني، مجرد ما اتملى بتشيله وترميه، تشتري كيس تالت تحطه يتملى ترميه. طبعا احنا الكلام ده مش بيعجبنا كمصريين. في كيس قابل، الشركة جابته معانا كيس قابل للاستخدام عدة مرات، وهو ده الكيس اللي قلنا عليه فكرونا نتكلم بشكل مفصل عنه شوية. دلوقتي هنتكلم على طريقة تركيب المهم. طبعا بنطلع أول حاجة الخرطوم المرن، وده اللي بيركب في جسم المكنسة. في عندي هنا اتنين زي بعض كده، قطعتين سايبين بيستخدموا في الضغط، بضغط عليهم كده ببدأ أدخل. خلاص أصبحت كده إيه ثابت. لما أحب أشيله بضغط على نفس الإيه الزرارين، برضو هما قطعتين سايبين بضغط عليهم وبسحب بالشكل ده كده، بضغط عليهم وبدخل، بضغط عليهم وبسحب. القطعة التالتة هنجيب الاكستنشن تيوب او قطعة التطويل دي وبنركبها في الخرطوم من هنا. خلي بالك او لاحظ ان احنا بنركب دي اللي هي الفيميل اللي هي جنب القطعة السوداء، مش العكس. لو العكس مش هيركب معاك كده، ولكن العكس التاني بيركب معاك بالشكل ده. بنركب بقى القطعة النهائية اللي هي القطعة الأخيرة دي بالشكل ده كده. طبعا احنا لما نحب نطول بنضغط على دي لورا كده، بنرجع دي لورا ضغط، وبعدين نبدأ نسحب يعني ايد هنا وايد على دي، ونسحب دي لبره، يعني نسحب دي كده لجوه شوية فالقفل بيفك، يعني نبدأ نسحب دي بالشكل ده. الطول ده كله كده 80 سنتي، الطول ده كله زي ما قلنا قبل كده 50 سنتي. فده اللي بيدينا ميزة نسبية في الطول بتاع الدراع عشان تبقى واقف وانت شغال، او تبقى واقفة وانت شغالة بشكل مريح. طبعا دي منها 3 قطع، القطعة دي والقطعة الصغيرة وقطعة تانية صغيرة، وهنشرحهم بالتفصيل طبقا للمانوال كل قطعة بتستخدم في ايه وايه السيمبلز اللي انت تقدر تترجمها. دلوقتي هنوريكم ازاي نركب دلوقتي هنوريكم طريقة تركيب كيس الأتربة جوه. طبعا زي ما قلنا كيس الأتربة ده قابل للاستخدام أكتر من مرة. هنركب الكيس جوه المكنسة، نضغط عليه كده لفوق
نسحب ويفتح معانا بالشكل ده. دلوقتي احنا هنركب الكيس بتاع الأتربة. بنضغط على دي كده لفوق واحنا بنفتح. حابب برضه اقول لكم ان احنا عندنا هنا ده فلتر، وفي هنا في الجنب فلتر، وده كيس الأتربة اللي هنركبه هنا دلوقتي. بيجي كده. طبعا ده هتلاحظ ان في هنا جزء صغير، وهنا الجزء ده اعرض شويه، فبنركب من الجزء الصغير. بنعمل ده كده وننزله بالراحه. نبدا ننزل بالشكل ده كده. كده خلاص يعتبر الكيس ايه ركب. بنقفل تاني كده خلاص تقريبا ركب. برضو دلوقتي هنشرح لكم طريقه هنوريكم الفلاتر اللي جوه وازاي بتتغسل. طبعا بنفك ده كده زي ما احنا عارفين. بنطلع ده اللي احنا لسه مركبينه من شويه. الفلتر التاني الابيض ده بنفكه برضو ضغطه لورا كده، نسمع التكه نبدا نرفعه لفوق معانا بالشكل ده كده. تحط تحت الحنفيه بس كده، وبعدين تسيبه ينشف في جو الاوضه 24 ساعه. ترجع تركبه تاني نفس الطريقه كده. تسمع التكه يبقى هو كده خلاص عاش. عندنا فلتر تاني هنا، مش عارف هتشوفوه ولا لا. الفلتر التاني ده اللي هو بقى في الناحيه دي كده، ليه طرفين من هنا، في طرف كده وطرف كده. بإيديا الاتنين كده اضغط واتك لتحت يطلع معايا بالشكل ده كده. ده كل 6 شهور برضو بتغسله زي ده بالظبط في المية المية بتاع الحنفية من غير أي ضغط، وبتسيبه برضو ينشف في جو الغرفة العادية لمدة 24 ساعة يوم كامل. نفس طريقة الفك هي طريقة التركيب، بس أنا الأول بركب الرجلين كده من تحت. في هنا جزئين أهو، شفتين وفي بينهم نقر. أنا بنزل الاتنين دول في المكان الغائر أو النقر، وبرجع أقفل تاني أهو. برجع أقفل تاني هنا ضغطة كده وضغطة كده. كده ايه 10. بنركب ده تاني مكانه. نجيب برضو يبقى فيه ضغطة كده. نرجع نقفل ده لغاية ما بنسمع نفس التكة دي، يبقى احنا كده ايه خلاص عشقناه. برضو هي فرصة ان احنا نوريكم المكتوب على الجسم. طبعا مكتوب عليها بوش. الماركة دي او الموديل ده موف اون، واللي يقصد بيها ان هي دي ان الخرطوم المرن بيتحرك معاك 360 درجة. طبعا قلنا قوة الموتور 2400 واط زي ما هو. الماكسيمم باور 2400 واط. السكشن باور اللي هو 286 واط. طبعا دي برضو فرصة نقول ان في هنا لمبة بيان، بس ده بتشتغل تقريبا مع الكيس اللي هو مستخدم مرة واحدة بس. لو جه لحد هنا يبقى معنى كده ان هي ممتلئة تماما، لازم تاخد الكيس ترميه وتجيب واحد جديد. ولكن عشان احنا بنشتغل بالكيس اللي هو متعدد الاستخدام او بيستخدم عدة مرات، ده ما عادش بيشتغل معانا. طبعا زي ما قلنا لحضراتكم في درجات شفط متعددة من المينيمم للماكسيمم، والعلامات دي هنقول لكم معناها ايه. العلامة دي زي ما المانوال بتقول ان ده العلامة بنستخدم القطعة دي في الأثاث المنجد، وهنوريها لكم دلوقتي في الكتالوج برضو بالظبط، اللي هو زي الانتريه الصالون. دي الكاربتس اور الراجز زي ما مكتوب برضو في المانوال، اللي هو السجاد والمفروشات وكده يعني. العلامة دي تقصد بيها لو انت هتعمل كليننج للهارد فلور اللي هو البلاط البورسلين والى اخره يعني. فالعلامات دي هنوريها لكم دلوقتي في الكتالوج. العلامات اللي موجودة في قوة الشافت اللي مرسومة على جسم المكنسة موجودة معانا في المانوال زي ما قلنا كده. السيمبلز اللي هي العلامة دي فور فاكيومينج الابهولسترد فرنتشر اللي هو الأثاث المنجد. الكاشنز اللي هي المخدات والمفروشات وكده. العلامة التانية فور فاكيومينج الراجز اند الكاربتس، يقصد يقول مثلا دي السجاد والمفروشات وكده. العلامة الثالثة فور فاكيومينج الهارد فلورز اللي هو يقصد بيه البلاط والسيراميك والبورسلين وإلى آخره. زي ما حضراتكم شايفين ان المكنسة برضو بيميزها الحامل ده. هنطلع معانا الكابل
كابل دراجابل بتشد في الكهرباء. طبعا احنا هنعمل دلوقتي هنكنس السجاده دي، فبنظبط المؤشر على علامه السجاده اللي هي في النص اللي هي الكاربتس، وبنبدا نقول اون. الصوت بتاعها قوي، درجتها الورقه شويه. زي ما قلنا لحضراتكم برضو العلامتين دول أهمية دراسة الرموز. العلامتين دول برضو بيظهروا معانا في الأكسسوارز أو الملحق ده اللي هو بيلاصق المفروشات أو البلاط ده. لو ضغطنا أو سيبناها في الوضع ده كده، ده عايز يقول إن هو الكاربتس أو السجاد. لو ضغطنا عليها كده الهارد فلور أو البلاط. طب إيه اللي بيتغير؟ بيظهر معانا هنا فرشة. احنا حضراتكم شايفين الفرشة دي بتاعت البلاط عشان تعلي القطعة دي عن البلاط. كده الفرشة بتنزل، لو ضغطنا عليها الفرشة بتطلع تاني عشان يدي مساحة ما بين القطع، بين قوة الشفط والبلاط، ما يعملش معاك خشونة أو يعمل معاك صوت، وهنشوف دلوقتي. طبعا احنا لو احنا بنعمل شفط أو تنظيف للبلاط بالمكنسة وما اخترناش الوضع بتاع البلاط، بيعمل معانا صوت خشونة واحتكاك كبير، وهنشوفه دلوقتي. وهنقارن لما نختار الوضع بتاع البلاط، هنشوف الفرق بين الاستخدام في الاتنين. دلوقتي ما فيش مش مختارين الوضع بتاع البلاط، ونشوف ايه اللي هيحصل معانا واحنا بنشغل. طبعا حضراتكم كلكم سمعتوا صوت الخشونة والاحتكاك اللي ما بين المكنسة وبين البلاط. طبعا لما بنختار الوضع بتاع البلاط، الوضع ده كده، ايه اللي بيحصل معانا؟ الفرشة بتظهر، الفرشة دي بتظهر، فبتديني بتعلي القطعة دي عن البلاط مسافة معينة، فما بنسمعش صوت الخشونة والاحتكاك اللي احنا شايفينه. بيبقى فيه فراغ ما بين البلاط وبين القطعة البلاستيك دي، وده اللي احنا هنشوفه دلوقتي. اختفى الصوت تماما، وهو ده الفرق ما بين التشغيل بالوضع ده والوضع التاني على البلاط. افضل سعر حصلنا عليه هو 2400 جنيه. طبعا امازون وسوق والحاجات دي بتدي اسعار عاليه شويه، لكن افضل سعر حصلنا عليه واحنا في بدايات 2022 هو 2400 جنيه.